عمرك سولتي راسك شحال الفلوس غير خصك تدي معاك فاش تكون غادي للشينوا؟ 3000 درهم، 4000 درهم، 5000 درهم؟ في هاد la vidéo غادي تعرف بالضبط شحال غيخصك. واش ضروري ندي معايا غير la carte ولا الكاش ضروري؟ النصيحة اللي نقدر نعطيك، دي معاك نص في la carte والنص الاخر كاش. والكاش من الاحسن يكون مصرف للدولار، لان الدرهم ما عندك ما دير به في الشينوا. وإلا كنتي غادي دير الدولار فرد البال مزيان، لان الا كانت فيه غير خدشه صغيرة او لا ستيلو فما غاديش تقدر تخدم بهم، وبالتالي راك ضعتي فيهم. وزعما carte guichet ديال المغرب غادي تخدم ليا تما؟ اه، راه تقدر تيري من اي guichet ب la carte ديالك، سواء فيزا او لا ماستر كارد، وكيخرجوا لك الفلوس بالعملة ديالهم اللي هي ال RMB. ولكن خاصك تكون activé dotation touristique. تقدر ديرها من l'application او لا تمشي عند la banque اللي حليتي عندهم ال compte. كاينين بزاف ديال les banques، ولكن كنصحك بال CIH لانها سهلة في الاستعمال. شحال الفلوس غادي نحتاج فاش يلاه نوصل للشينوا؟ Alors، في الشهر الاول ديالك في la Chine كيكونوا المصاريف شوية زايدين، غير الماكلة والمعيشه ديالك، بحال مثلا الفحص الطبي اللي كديرو في الاول اللي كيكون تقريبا 600 درهم، الاقامة ديالك اللي كتقاد اللي كتكون تقريبا 1200 درهم، زائد 1000 درهم اللي كتكون داخله فيها la carte SIM، الانترنت، الماء والضوء والاساسيات اللي غتحتاج في الغرفة ديالك. donc الا جمعتي هاد المصاريف كاملين زائد المعيشة ديالك في الشهر الاول، فكيخصك تقريبا ما بين 700 حتى 1000 دولار. ما تنساش دير save لهاد la vidéo لانك غادي تحتاجها فاش تكون غادي الشينوا.